السلام عليكم. مرحبا لاله. الله يبارك فيك. ديالك؟ الخلاطي فاطمه. منين جيتينا؟ اين مدينه؟ جيتكم من مدينة الناظور. مرحبا بك. الله يبارك الناس فيك. ديال الناظور. الله يبارك فيك. شنو القصة ديالك مع هاد القصة ديالي هاد الكسوة الوجديه كي تيقولوا، معروفة بها المنطقة الشرقيه. كانت ديال الجدة ديالي وخلاتها الوالده، والوالدة خلاتها ليا. وفايتك لبستيها ولا؟ لا، فايتي ملبوسه. ملبوسه. آه. زوينه. الوالدة اصلها وجدي. مطروزه بالنطع. ديال داكشي الخدمة ديال اليد. الخدمة ديال اليد هي. هي بحال طرزوها مقلوبه، شتي كيفاش هي الطرزه مكمشه عندها. داكشي ديال اليد. مكمشات الثوب. هي ديال اليد ولكن الخياطة ماشي متقونه. شي حاجة. ولكن زوينة. ولكن زوينة، والكتان شي شوية قاصح، ماشي حتى هذا السقلي. داكشي اللي كان هذه شحال. وحتى السقلي شوية قاصح. اللبسه الوجديه. الكسوة الوجديه. ضروري الناس ديال الوجده معروفين بهذا الشيء. معروف. اللي ما لبسش الوجديه في المناسبات بحال اللي ما لبسوش. تبارك الله عليهم. الله يبارك عندهم فيك. واحد الذوق رائع. واخا نبداو؟ نبداو مدام. 500 درهم. 500 درهم. تفضلوا. انا ماشي ديالي. ماشي ديالك. 700 درهم. 700. وما كنظن هاد الجناب معودين في خياطة. الجناب معودين في الخياطة. ها؟ لا لا، داكشي اللي مخدوم النهار الاول هو هذاك. مكمشه من الخياطة ديال الجناب. فايت لك لبستيها، حضرتي بها في المناسبات؟ ما كتحزمش هذه normalement؟ لا، لا. ما عندناش لا. بحال الكسوة. 900 درهم. 1000 درهم. 1100. 1200. 1500. كدير بها السنة. 1700. الناس ديال وجده والناظور، شرفين. فرحانة بني شيكار. مرحبا. هي من الناظور. اييه. 1500، 1500. 1700. 1700 دابا، 1800 عندي. 1900. 2000 درهم. انا ما كرهتش تزيدوا شوية في الثمن. 2200.